البشر، ونستقبل اتصالات واستفسارات الاخوان على البرنامج. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من معي لو سمحت؟ أنا جاسم عبود. تفضل اخوي جاسم، من وين؟ أنا دا من لندن. اي تفضل. أنا عندي كم ملاحظة. نعم. يعني فأني شيعي من آل محمد عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأنا من هذول الشيعة اللي يعجبوكم يعني. حياك الله. يعني شيعي شيعي. حياك الله، حياك الله. يعني عندنا أئمة 12 هذول القدوة. نعم. وأمشي على كلامهم وأمشي على أخلاقهم. نعم. وكل شيء. نعم. بس عندي كم ملاحظة أني للشيخ. نعم تفضل. يعني هو يعني ما يبطل هاي الشغلات، لأنه هاي الشغلات قاعد تسوي عداوات وقاعد تسوي فتن. شنو الشغلات؟ يعني هاي مال عائشة وعمر والسنة والبدعة والما أدري شنو، وهاي الشغلات وفرحة الزهرة وهاي الحركات حتى نسوي صحيح. هو ايش راح يجاوبني؟ لازم نبلغ، لازم نعلم الناس الحق، صحيح، بس بالعلم، بالتفاهم. ليش هو قاعد يطرح نقاش علمي دقيق؟ مو بهاي الطريقة. شلون بهاي الطريقة؟ يعطني الطريقة. يسوي عداوات. زين الحين هو بحث علمي اعطاه مصادر البكريين. انا احكي على هذا البرنامج مال هاليوم، انا بدي احكي بصورة عامة، يعني بصورة عامة هي القناة وفدك وكل هالحركات، يعني عيب ان احنا نسوي عداوات، هاي مو اخلاق الائمة. هو ايش راح يجاوبني؟ راح يجيب لي حديث ويسكتني بيه، ما اعرف منين جايبه. احنا مو كل حديث نمشي عليه، احنا عندنا ائمة، عندنا اخلاق، عندنا مبادئ، ما يصير نسوي عداوات بين الناس. اكو ناس قاعد يقتلون ورا هالقناه، هم يحكون علينا احنا نكون احسن، احنا نراويهم اخلاق الائمة بالسكوت، نتناقش وياهم. قال ما اقول نتراجع، لا نراويهم احنا ائمة، هذا حق، عمر سوي هيك، عثمان سوي هيك، صحيح، بس مو بالسكوت. لا مو بالسكوت. تو كنت تقول احنا نواري اخلاق الائمة بالسكوت. اخلاق بس نقاش عدل، مو بالحركات. هو يعرف شنو قصدي. الحركات صحيح. انتم مرات من كل 5 محاضرات اكو محاضرة صحيح علميا، الباقي 4 مسخرة. عمر يعلم الناس على الدجاج، عمر ما ادري شنو، عائشة تغسل خشة الجنابة. هذا مو تاريخ ولا لا؟ هذا ليش مسخرة؟ من تاريخ. احنا مو كل تاريخ نصدق به، يعني انا كل تاريخ واحط كتاب جوا ال air condition واجي قدام التلفزيون واحكي. هو مو هيك هي. هاي النقطة الأولى، هاي النقطة الأولى خلصنا من عندها. خلصنا. راح اجاوب لي حديث ما ادري منين يجيبه، لازم نصدق فيه. ما تصدق فيه، مو فرض عليك. النقطة الثانية وانا هم كلامي. نعم. ليش يحكي عن المراجع؟ الشيعة، بل عمر وعثمان افتهمنا، هذول دمروا اهل البيت افتهمنا. ليش يحكي عن المراجع؟ هو شلون اجى للنقطة مالته هو اعلم من عندهم؟ شلون اجى لهاي النقطة؟ How did he come to this conclusion؟ والله خلي يفهمني شلون. هذول مراجع جو الشمس بالحرب، شافوا العذاب، قارين كتب وعلم 40 سنة 50 سنة، هو يجي يقول انا اعلم من عندهم؟ ومن يجيب اساميهم لازم يجيبها باحترام، ويجيب هيك اساميهم. هذول مراجع ملايين الناس يقلدوهم، لهم القدوة، يجي يقول انا اعلم من عندهم؟ لا لا مو الكلام. والله عمر وعثمان افتهمنا وعائشة، هذول عمر وعثمان سووا لك المراجع، لو المراجع احنا ما عندنا شيعة هسه، لو هذول المراجع اللي يحكي عليهم هم يعرف يا هم، كان هسه الشيعة ماكو شيعة. زين؟ مرة ثانية من يجيب اساميهم يجيبهم باحترام. عيب هذا الكلام، عيب. لا لا لا، عطنا نقطة ثانية، لا تقعد تعطينا نصائح، عطنا نقطة ثانية، شو اسمك انت؟ قايل يحط كم كتاب وجاي بالتلفزيون تحكي. عطنا نقطتك اللي وراها، اللي وراها، حتى نعطي مجال للاخوان يتصلون، عطنا نقطتك اللي وراها، لا تعطينا محاضرة. طيب. قطع على طول. عطنا نجاوبه بعد ما ناخذ مجموعة الاتصالات ان شاء الله. السلام عليكم.